وهلا والله بالغوالي، حي الله بالكل غالي. وجبت لكم امتار كباب حبايبي الحلوين، الناس الطيبة اللي مشتركين بقناتي. هلا والله، هلا والله بالكل غالي دخل. هلا والله، هلا وغلا وميت هلا. الكباب الامتار احلى كباب امتار لعيونكم، واللي يحب يتعلم كباب اني بخدمته، انطيه خلطة بحيث حتى لو يروح السفرة ما راح يستحي وما راح يخجل من اصدقائه اذا يسوي كباب، او حتى لو شخص يجي خاطر عندكم تبيض وجه الخاطر. احلى كباب. وشوف الكباب اخوتي، الله يا سلام يا سلام يا غوالي. حب كبير، كل الحب والاحترام الناس اللي احبهم اموت عليهم. رقم واحد كباب الامتار الشيف عيسى العزام. هلا وغلا، حي الله حي الله، احلى كباب واحلى متابعين واحلى مشتركين. هلا. وهذا الكباب راح ينقلوا الكباب الله يرحمه، وراح يشوه وراح يقدموه على المتابعين اللي احبهم. شكرا، تحياتي، ربي يحفظكم، حب كبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا قناتي اشتراك، شكرا.